نوفل، الشهيد البطل صفاء السراي، الشهيد البطل جاسم عودة. كل الشهداء لهم حق. يعني أنا أعتذر لأنه ما أقدر أذكر كل الأسامي، لأن كل الأسامي هي حاضرة بأرواحها. الشهيد القائد، يا أخي هذا كسرة بقلوبنا خله. الشهيد القائد عباس حسين، الثائر الحر الغيور سجاد العراقي. إذا لنصفق ونرحب بكل الشهداء الأبرار. إذا فخر الإنسان يوما برتبة فطوبى لحفاظ الكتاب، فإنهم فحفاظه بالفخر أولى وأفضل مع الصفوة الأبرار في الروض الترفلي. يتفضل معنا قارئ القرآن الأستاذ مصطفى الحسيني. يا الله، يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم. على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم. شكرا لصاحب الصوت الشجي القارئ مصطفى الحسين. والآن نقف لقراءة سورة الفاتحة على أرواح شهداء تشرين. شكرا لكم جميعا. اتفقنا بالبداية احنا نعيش يوم ثوري عراقي، مو متفقين هيك لو ما متفقين؟ يعني نقرا براحتنا، نردد شعارات براحتنا، نسوي فعاليات براحتنا. قبل ما نقرا النشيد الوطني العراقي نريد الفلاشات مال الموبايلات كلها تنفتح. خلينا نضوجهم اللي متانين يقولون ذولا ايش راح يسوون. وخلنا نقرا قبل النشيد الوطني. هذا العراقي ظل شمس ما يطفى نور. ترجع الدنيا معجبة وتريد بعيونها تبوسة تجي. خلنا نعيدها اقوى. هذا العراقي ظل شمس ترجع الدنيا معجبة وتريد نعم، من لم يذق طعم العراق فما له. خلوها الموبايلات مفتوحة حتى نوقف نقرأ النشيد. من لم يذق طعم العراق فما له من قهوة الأحزان غير الرائحة. من لم يمت موتا عراقيا تقصر بالنواح على ثراه النائحة. من ليس يبدأ بالعراق صلاته منقوصة. إن العراق الفاتحة، إن العراق حكاية الجرح الذي ينمو على رمل الأمان المالحة. أيها العراقيون الأحرار، أيها العراقيون الغيارى، أتسمعون نداء الوطن؟ إن كنتم تسمعون فرددوا لبيك يا عراق. الآن وقد سمعتم ولبيتم، فهلموا لنقف جميعا لقراءة السلام الوطني العراقي. موطني الجلال والجمال والسلام والبهاء دين الله، دين الله، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواه، في هواه. الأرى سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. الأرى في علاه، علاه تبلغ السنا، تبلغ السنا. موطني، موطني. على وقفتكم، خلنا نبقى على وقفتكم، على وقفتكم. أنا أرد أزامط. أنتم صوتكم رجع القناص لو ما رجع. أنتم صوتكم ورا مجزرة جميل الشمري، مو هوس وقال بمصياده، بمصياده ردينا الجيس بمصياده، هلا ردينا الجيس. إذا هذا الصوت هسه أنا أريده يعيد لي النشيد الوطني، شغل لي النشيد الوطني بس نصي، أريد بهاي الأصوات بهاي الحناجر. اليوم بكيفنا نرسم، بكيفنا نقدم لوحات، خلينا نقرأ سوية النشيد الوطني، وهاي الأصوات أريدها تسكت السماعات، تسكتونها لو لا؟ صوتكم. الرايات خلي ترف. تبيضون الوجه، والله تبيضون الوجه. شكرا لكم، شكرا لحناجركم الصادحة بحب العراق. يلا عاش العراق. هاي الخاطرك حتى شنو بعد نباشر بالفعاليات. الفعاليات تريد هدوء. أنا اليوم وياكم وشعارات وأناشيد وفعاليات عديدة، بس شنو كل شي بوقته. هسه نريد من عندكم الهدوء حتى نبدي فعالياتنا، متفقين؟ الآن من قدموا أوبريت ابن الوطن في 25 أكتوبر، والذي كان يقول يا عراق يا رمز الفخر نبصم لك بدمنا، يعودون مجددا ليقدموا أوبريت نار نار فرقة بصمة سعادة. نستقبلهم بالتصفيق الحار وبنداء لبيك يا عراق. شنو هاي؟ رجعوا، لا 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 رجعوا، خلوا ذنك عقل عقل احمد وسام ايش سويت احمد؟ رجعهم ورا ذنك بس النساء مو قلنا بالكتاب؟ بس اقدر 2-1 2-1 نواف. انزل يلا يلا بسرعه. سجاد ارجع لورا شوي. انس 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 ارجع لمكانك وصعد، ما عليك اكرم هنا. روح بسرعه. تعال اكرم، اكرم تعال مكان. هاي مضبوط مضبوط. هاك اكرم تعال. يلا انطي انس انطي صوت، انطي انطي انطي. شعب العراقي نار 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 ضد. يلا اكرم. نشكر فرقة بصمة السعادة على هذا الجمال الذي قدمه. والآن نذهب وإياكم إلى حيث تشرين وما يمثلها، نستذكر تلك الأيام الحافلة بكل ما هو جميل، الحافلة بصوت الثورة والثائرين، مع العرض المسرحي الذي يقدمه الفنان عمار حمادي. اهلا وسهلا بكم في برنامجكم الجديد من الاخره، ونحن نستقبل فيه عددا من الشهداء ونسالهم عن مشاعرهم في مثل هذا اليوم، ونستكمل اي شهيد، الذي قتل بالرصاص ام الذي قتل بالدخانيه ام الذي اغتالوه ام نستكمل المغيب؟ سؤال عجيب، ربما سوف يغضب منا هذا الشهيد أو يغضب هذا. ماذا سنقول لهم؟ سوف أنقل لهم الأخبار. أخبرني أحد المغربين يوجد نفط في ظهورنا، فقلت له لو كان هذا لأتوا قاتليكم على ظهورنا وصدروها، أو ربما فرضوا حصارا على أعضائنا التناسلية، أو فرضوا حظرا للتجوال عليها. ولكن لو كان نفط لكنت أغنى رجل في العالم، وربما أشتري عاما من الماضي تعودون فيه على قيد الحياة. ولكن ليس نفط، هي في مخيلة الكثير أن الموت بوابة الجحيم، ولكن لماذا لا تدرك عيونكم الجحيم الذي تعيشونه هنا؟ لو أدرك كل منا حياته عند الولادة لعض كل منا صدر أمه. أنا جبنت، لو لم أجبن لكانت صورتي معكم الآن. نعم جبنت. أنا لا أريد أن أكون بطلا، ولا أريد أن أكون شهيدا، أنا أريد أن أعيش فقط مثلهم. لقد قرأت ذلك في عيونهم، فهم خرجوا من أجل حياة لا من أجل رصاصة تأخذهم بعيدا جدا. هل تحتضنوا؟ يقولون بأنهم أبطال. نعم أبطال. الجميع يصرخ ويقول أبطال أبطال. هل تحتضن البطولة أمهاتهم إذا ما اشتاقت إليهم؟ هل تستقبلهم زوجاتهم إذ ما قالوا نريدهم؟ أتعطونهم البطولة؟ لا، أهاليهم كانوا يريدونهم هم، وما نفع البطولة الآن؟ وما نفع البطولة؟ أنا جبت جدا. جبنت جدا على البطولة ولا أريد البطولة، ولكنهم الأوطان، العلة بالأوطان. الوطن يريد بطلا شهيدا ولا يريد بطلا فقط. نعم، كانوا قبل ثواني على قيد الحياة، قبل ثواني على قيد الحياة، قبل موتهم بلحظة ما سمعوا كلمة بطل. وأنا والجميع لسنا أبطال إلا بعد أن نموت، وكأنها معادلة غريبة جدا، غريبة غريبة. هل يرضى الوطن عنا بعد أن نموت فقط؟ ألا عينه الكبيرة التي تتسع إلى الأرض جميعا لا تشاهدنا إلا بعد أن نقتل. أنا كتبت عليكم، نعم كتبت كثيرا، كتبت من كنت صغيرا، كتبت على حائط المدرسة بعدما تعلمت أول كلمة في الصف الأول ضربتني المعلمة. كتبت على حائط بيتنا بعدما استشهد أبي أيضا، ضربتني أمي قالت لا تشوه الحائط. كتبت في أيام شعارات الحرية تشرين ثورة، حرية تشرين ثورة، حرية تشرين ثورة. تشرين ثورة. في الليل كنت أكتبها وأنا خائف من وجوه تكره الكتابة. كتبت على حائط غرفتنا، طردتني زوجتي وأصبحت تقول لماذا لا نراك شهيدا، فربما ينفع بأن يعطينا الوطن جزءا بسيطا منه بعد أن نموت إن شاء الله. سوف أخبركم بشيء، بأن بعضنا قد جالس قاتليكم. والبعض الآخر يتشوق لفتات خبز منهم، والبعض الآخر ينتظر رحمته. أنا أريد أن أنضم إليكم، ولكن أخاف على حرارة الرصاصة من صدري، فأشفق على صدوركم. كيف تحملتها؟ كيف رؤوسكم هشمت؟ كل عام سوف نتذكركم، ربما ولا نتذكركم في العام القادم، ربما ربما ربما. شكرا للممثل عمار حمادي على هذا الجمال والإبداع. نرجع لأجواءنا. شكرا لجمال وإبداع عمار حمادي الذي ذهب بنا إلى حيث الدمعة واللوعة على تشرين. كنا بليالي تشرين من نقعد نقول نريد واحد من جرحنا يشيلنا على هم هذا، بعد نريد واحد من جرح على هم هذا الزمان يعيننا، نريد واحد على همنا يباوع، ما نريد يوم تبات بشارع، نريد واحد لقمة وحدة تصير بينا وبيننا. خلينا نصفق للراحلين من الشعراء الذين خطوا للوطن، الذين خطوا للثورة. وخلينا نعود نستذكر، طبعا أنا قلت ببداية الأمر بأنه الشهداء كثر وكلهم أسيادا في الجنة وفي هذا المجلس. فإن لم يحضرني اسم أحدهم فأنا أعتذر منه ومن عوائل الشهداء. خلنا نستذكر الشهيد، خلنا نشوفهم موجودين ويانا. الشهيد الحر عبادي، الشهيد الحر علي ساير، الشهيد الحر أمير مدلول، الشهيد الحر سلام علي، الشهيد الحر علي العسكري، الشهيد الحر علي الأسدي، الشهيد الحر علي البدري. منو بعد؟ خلنا نبدي منا. احنا شهدائنا كلهم احياء وكلهم راح نذكرهم، واذا ذكرنا شهيد واحد فهو يمثل الكل. متفقين لو لا؟ متفقين لو لا؟ لا، هاي مو قبول. الشهداء واحد منهم يمثلهم كلهم. متفقين لو لا؟ انتم عراقيين؟ عراقيين، اذا متفقين لو لا؟ الشهيد عبد الكاظم الجابري، الشهيد محمد حسان البدري، وشهداء كثر سنذكرهم تباعا إن شاء الله. شكرا لكم لأنكم أحييتم فينا روح الشهداء وذكرهم. والآن ننتقل معكم إلى الألحان الجميلة مع العازفين المبدعين يماني عبد الستار وعد صغير. اغنية يا عشقنا، اللي حافظها لا بس يشارك ويانا صوت. شكرا للعازفين المبدعين، العازف رعد صغير والعازف يماني عبد الستار. أما الآن مع ذلك الشاب الذي عندما أرادت مدينة الناصرية أن ترتوي بالشعر أنجبت أحد عظماء الهدوء السهل الممتنع. أنا وأنتم مع الشاعر كاظم شاكر. بس شوية، بس شوية. ليش؟ هاي ورد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحم الله شهداء ثورة تشرين العظيمة. جمرة تطيح ببيدر شوك، أو جمرة تطيح ببيدر حنطة، جمرة تطيح ببيدر شوك، أو جمرة تطيح ببيدر حنطة، أو تبدي النار تطش دخان دخان، والملاك العايف مرته ونايم يم بنت الجيران، كان أصلا كلش سكران، بس يدري من يمر بجوع، يدري تكفي للغزلان، صاحب كل فلاح يملكه، طف الشوك وعوف الحنطة، الحنطة تفك عين الجوعان. مغدورين جمرة تطيح ببيدر شوك، أو جمرة تطيح ببيدر حنطة، أو تبدي النار تطش دخان دخان، والملاك العايف مرته ونايم يم بنت الجيران، كان أصلا كلش سكران، بس يدري من يمر بجوع، يدري تكفي للغزلان، صاحب كل فلاح يملكه، طف الشوك وعوف الحنطة، الحنطة تفك عين الجوعان. مغدورين بكل العدنة، ومخدوعين بصوت الهدنة، ومدفوعين مدفوعين نموت بفتوى ونشق زيج على الشبان، ما ندري من الباب. مخدوعين بكل العدنة، ومغدورين بصوت الهدنة، ومدفوعين نموت بفتوى ونشق زيج على الشبان، ما ندري من الباب اللي ينسد، كلش محتاجين الريح، وما ندري من نشعل شمعة ما نسمع نسوان الصيح، وما ندري من يشح الغيم لازم نحفر بير ونشرب، ما محتاجين التسبيح، ما محتاجة، ما ندري من الباب اللي ينسد كلش محتاجين الريح، وما ندري من نشعل شمعة ما نسمع نسوان الصيح، وما ندري من يشح الغيم لازم نحفر بير ونشرب، ما محتاجين التسبيح، ما محتاجة الفقرة تصلي بقد ما محتاجين هدوم، والخلص كل عمره بجوع، ما محتاجة الفقرة تصلي بقد ما محتاجين هدوم، والخلص كل عمره بجوع، شي يفيده برمضان يصوم. انا المن عين اخذه وحلمه، انا المن عين اخذه وحلمه، وراح يعامل حلمه ببيش، وانا الشال الدنيا بقلبه وما قايل بس كلمة ليش. ليش الشجرة الفيها يلمنا تتلقاها جفوف الفوس، وليش الظلمة بروس الوادم ما حد يضويها بفانوس، وليش الروس اصلا منتظرة ما تجدح وحدها الروس، ما تدري الوادم ليش الروس اصلا منتظرة ما تجدح وحدها الروس، ما تدري الوادم وين الحق وتروح تجرم من ردانه، وما يحكي الساكت عن نهله من سكتاته شقد اذانه، نهتف لبيك لبيك وما ندري واحنا الماي مرجوانه. سلامتك. أتظن أنك بعدما أحرقتني، يلا بصوتكم، ورقصت كالشيطان فوق أوقاتي، وتركتني للداميات تضرني، كحلا لعين الشمس بالفلوات. أتظن أنك قد طمست هويتي، ومحوت تاريخي ومعتقداتي، أبدا تحاول ما فلا الداخل. أنا كالقيامة ذات يوم آتي. طوبى وهنيئا لمن سجل اسمه بماء الذهب في سجل تشرين. الشكر والعرفان والامتنان للشاعر المبدع كاظم شاكر على ما أتحفنا به من قصائد شعرية. الدينار العراقي شرف الدينار العراقي، الدينار العراقي، ترى بغداد تسوى 18 بعد. الدينار العراقي ترى بغداد. الشاعر الحر زيد السومري الشهيد، لا أريدكم تقولون حاضر. الشاعر الحر زيد السومري الشهيد البطل فاهم الطائي الشهيد البطل إيهاب الوزني الشهيد البطل وسام النصر الله الشهيد البطل سيف علي مانع. خلنا نستقبل شاعر ثائر، شاعر ثائر من تشرين، نستقبله بأكو أكيد هذه الثورة ستنتصر، وكما قال إيهاب الوزني وكما قال فاهم الطائي وكل الشهداء الأبرار. الشهيدة الحرة الثائرة ريهام يعقوب. يعني هذه خلينا نصفق لكل الشهداء وللشهيدات خصوصا. أنا قلت لكم في بادئ الأمر بأنه اليوم أريد أخرج من الديباجات الاعتيادية، أريد أرجع الأجواء ثورتنا. مو متفقين؟ اكو رباط مال هوسه كنا اذا نهوسه الدنيا تزلزل جوا رجلينا. خلنا نستقبل بيه الشاعر صفاء الصمت. ذي قار ولدك عياله، هلا هلا، لا الكل بمكانه مو مقبول. ذي قار هلا هلا، الناصرية العظيمة مو شغال. الناصرية العظيمة، الثوار الأحرار، أصدقاء الشهداء جميعا، أحييكم بتحية الإسلام العطرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل القصيدة اللي طلبت كل الرثاءات، خادم خادم خادم، بما أن بمدينة كاظم الرويعي وإحنا مشينا للحرب عاشق يدافع من أجل محبوبته، فكل الرثاءات هواء في شبك إن لم تكن أولها المطالبة بالكشف عن قتلة المتظاهرين والاستمرار بالمطالبة بحقوقهم المشروعة التي خرجوا من أجلها. الدمع والحزن والياحيف واللجمة ما يكفن جزات الماسكة كلمة. الدمع والحزن والياحيف واللجمة ما يكفن جزات الماسكة كلمة. قبل لا نبكي على الدمعة، قبل لا نبكي على الشمعة الكتل هالليل الزلمة الصدق يركض يذبح الظلمة. الدمع والحزن والياحيف واللجمة ما يكفن جزات الماسكة كلمة. قبل لا نبكي على الشمعة الكتل هالليل الزلمة الصدق يركض يذبح الظلمة. قمر ميت لشنو هالبس سواد عليه؟ قمر ميت لشنو هالبس سواد عليه؟ من تلبس الاسود على الضوء الظلمه. رثائك كون ثورة شعب على الخضراء وسيفك بالرقاب الخاينة مثلمة. قمر ميت لشنو هالبس سواد عليه؟ من تلبس الاسود على الضوء الظلمه. رثائك كون ثورة شعب على الخضراء وسيفك بالرقاب الخاينة مثلمة. عرب قبل الدمع يندهنا صوت الثار. عرب قبل الدمع يندهنا صوت الثار. مهرنا البيض قبل الشمس تدمه. كان القبر يصرخ كافي دم يا الزير، يلا نفكر شلون الحكي اللمه. كان القبر يصرخ كافي دم يا الزير، يلا نفكر شلون الحكي اللمه. الكاتل قام يخفى بديرة المكتول. الكاتل هسه يخفى بديرة المكتول. ولكم يا عرب زحمة، ولكم يا عرب زحمة. شنو طايح عقال وعامر الديوان؟ شنو طايح عقال؟ كان القبر يصرخ كافي دم يا الزير، يلا نفكر شلون الحكي اللمه. الكاتل هسه يخفى بديرة المكتول. ولكم يا عرب زحمة. شنو طايح عقال وعامر الديوان؟ دلال مذهبة وجوههم الصخمة. شنو طايح عقال وعامر الديوان؟ دلال مذهبة وجوههم الصخمة. المضيف الدار وجهه وسكت عن الثار، دم مكتولة بالفنجان تشتمه. ولكم يا عرب زحمة. شنو طايح عقال وعامر الديوان؟ دلال مذهبة وجوههم الصخمة. المضيف الدار وجهه وسكت عن الثار، دم مكتولة بالفنجان تشتمه. ولكم يا عرب زحمة. مثل عباس عين الفاقد المفروض، مو من الدمع من السهم تعمه. ولكم يا عرب زحمة، ولكم يا عرب زحمة. يفرع كون مو يتنقب المبيوك. يفرع كون مو يتنقب المبيوك. ايش تتنقب لثامك ناقع بدمه؟ مفضوح اللثام الناقع بدمه. شنو نبكينا والناعور يغرف طين؟ حزنا وبعد ايتشا وين هالحكمة؟ فهمنا ارد اشوف وين هالحكمة. عطش يوميا يقتل شجرة بالبستان. شنو نبكي له والناعور يغرف طين؟ حزنا وبعد فهمنا ارد اشوفن وين هالحكمة. عطش يوميا يقتل شجرة بالبستان. وانا ابكي وقبال السدة مبتسمة. يا فلاح مو هيك الزرع ذمة. بدل ما ترفع جفوفك للاستسقاء سد القاطع لين نهر هدمه. يا فلاح مو هيك، مو هيك الزرع ذمه. شنو العاقول وامشي له بتبل يشبيك؟ وقبل الراسخ النهران نتقدمه. يا فلاح مو هيك الزرع ذمه. من يمتى النخل بالكاتم يحصدوه؟ من يمتى يا فلاح؟ يا فلاح مو هيك الزرع ذمه. من يمتى النخل بالكاتم يحصدوه؟ والمال جذر يتشيم برسمه. يا فلاح خوفك ضيع القيعان، ينهان بمكانه اللي ما عرف حجمه. حالات الغيم حر يعرف ايش وقت يطيح، يختار برهاوه القاع للضمه. حرب وابن النهر يستنكف يظل فوق، اذا شاف الملح حط عالجرف جدمه. الضوء اللي ينزل من جروح القمر للعين درس بس كون نفتهمه. وختاما خادم والله بس هواي يعني يصير انا باقي ما نخاف. راح اقرا شوي منها وشوي منها حتى ما نزعل احد. هاي. خادم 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 خادم. قصيدة اسمها ذاكرة العلم. كانت سوق كبير بس ما بي ولا شباك، سوق كبير والتجار من تتعب على اقرب طفل ترتاج. باب السوق كرسي كبير، تاج الكرسي نيبان ومخالب سود. هذا الكرسي ما مثبت على القاع لان ما ينتمي للقاع، هذا الكرسي مثبت على تابوت. وباول لافتات السوق واكبر لافتات السوق مكتوب انتبه، تحذير، عيب تقول كلمة عيب، انزع مستحاك وفوت. عجيب ايش كثر هذا السوق، كل شي انخلق مو للبيع بي للبيع. شفت هناك زلم فرشت عب نسوانها وعرضت شواربها وعقلها الباشطة للبيع، كل شي هناك. عجيب ايش كثر هذا السوق، كل شي انخلق مو للبيع بي للبيع. شفت هناك زلم فرشت عب نسوانها وعرضت شواربها وعقلها الباشطة للبيع، كل شي هناك. ناس تبيع سكتتها وناس بلاقطة وبكاميرا عمية تبيع الصوت، وناس تبيع ناس تموت، وناس مفتحة بالشارع بدم الناس. كل شي هناك، كل شي هناك. شفت عاشق معلق بالضفاير فاس، وابو يفخخ اللعابات، وحرمه يدرس ايديها ويا الخمر بالكاس، توجع للحذاء معروضه مو على الراس. والاغرب منها كل شي هناك، كل شي هناك. شفت عاشق معلق بالضفاير فاس، وابو يفخ اللعابات، وحرمه يدرس ايديها ويا الخمر بالكاس، توج على الحذاء معروضه مو على الراس. والاغرب منها كترين الحذاء ينباس. كل شي هناك، كل شي هناك. ناس امتانيه ليشري جناسيها، ناس امتانيه ليشري جناسيها ومنتظره على نار تلوج، وناس مبسطه ومحضره بواجيها شغلها على اللي يموت الضوج. شفت واحد يبيع الدين ويشد على الرجال سروج، وواحد يمه على المنبر يصنع سروج، وشفت شاعر غبي يبيع الوزن والقافيه على التوج، وشفت شاعر غبي يبيع الوزن والقافيه على التوج، وهن التوج هم للبيع. عجيب ايش كثر هذا السوق، غريب وبي وطن للبيع، وحيد وبي زلم للبيع. اخ ايش قد حقير البيع. سوق كبير بس ما بي ولا شباك، وانا هناك شايل بس هويته بخاطر شباك. من يخنقني بيع الناس يعبر لي الهوى منكم الى الشهداء. انا هناك شايل بس هويته بخاطر شباك، من يخنقني بيع الناس يعبر لي الهوى منكم، من يلشمني رخص الناس يعرض له مواقفكم، من تذبل هويته اسقيها من عندكم، من تنقص اكملها بصور منكم. صوركم بالهوية جناح، وبقلوب الزلم نخلة وسمة ونجمة، ملامحكم صباح الخير على البستان، وبوجوه التفك كلمة. من يخنقني بيع الناس يعبر للهوى منكم، من يلجمني رخص الناس يعرض لمواقفكم، من تذبل هوية تسقيها من عندكم، من تنقص اكملها بصور منكم. صوركم بالهوية جناح، وبقلوب الزلم نخلة وسمة ونجمة، ملامحكم صباح الخير على البستان، وبوجوه التفك كلمة. من عندكم عرفت شلون الزلمة الما تكره السلطة مو زلمة. من عندكم، من عندكم عرفت شلون الزلمة الما تكره السلطة مو زلمة. ملامحكم ضوى يفضح شكو بالسوق، وانا عيون الغريب العالجرف تضمى. انا هناك انزف والعلم ينزف، انا هناك اضمد العلم بصوركم واحل دموعي بصوركم. كنت ابكيكم وقلبي شعب مكسور، وجا تاجر فلوسه ملطخه بدمكم. قال لي تبيع، قلت له المشتري التاريخ ما ينباع. قال لي تبيع، قلت له شلون تاخذهم؟ شلون تاخذهم؟ واحدهم هوية الماي وهوية القاع وذاكرة العلم والريح، واحدهم صديق المطر والشمعة. قال لي تبيع.